السلام عليكم متتبعين قناة عبد الرحيم ديكور. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم طريقه العمل هاد الكوزينة هذه اللي عملنا لها 60 سنتيم في الرانكيه على حساب الرخامه، حتى هي غادي تكون فيها 60. خلينا واحد 48 خاوية، غادي نطلعوها 7 سنتيم ونديروا لها ال LED ديالها، حتى هي غتجي دايرة بال LED وشاعل بالضو. تما كاينه واحد الدورة، وهنا كاين ال cache-rideau. على حساب هذا السرجم هذا جانا القبص، جانا على السرجم على هاد النافذة هادي، قررنا نديرو لهداك ال cache-rideau هذاك اللي فيه 16 سنتيم على 20. خلينا واحد 30 سنتيم هاربه من هنا، 30 سنتيم هاربه من هنايا على حساب الرواق ديالنا. فتابعوا معنا الفيديو كامل باش تشوفوا الكوزينة ديالنا كيفاش غادا تطلع. فاسهل طريقه الخدمة هذا الديكور هذا هو كدوز البلاكه ديالك 60 سنتيم وكتسد ال plafond ديالك كامل، كتخليه واحد 48 سنتيم اللي هي هذه خاوية، وكنسدو ال plafond ديالنا كامل بحال هكا. هذيك الدورة هذيك ضروري خصنا نسدوها باش ندورو الدورة، راه دورنا فيها 4 متر و 70 باش عطاتنا ديك الدورة هذيك. هانتوما عاد تشوفوا في الاخر هذا الفيديو كيفاش طلعت. هنا غادي نديرو واحد الويدان ان شاء الله. الاخوان من بعد ما كنقطبوا هاد 48 سنتيم كنطلعوا لها ال retombée ديالها، كنحطوا الطروفه ديال البلايك ديالنا كنسجنوهم. هادو هما التقابي اللي غادي نديرو فيهم ال pointeuse باش يشبروا هاد الطروفه البلايك ديالنا اللي حطينا فوق ال retombée. في هاد الطراسو هذا غادي نجيو واحد الويدان قاطعين من الرانكيه حتى ال plafond، واحد 5 د الويدان غادي نديروهم هنايا، غادي يعطيو واحد الجمالية للديكور. الاخوان هكا نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. هذه هي الكوزينة ديالنا كيفاش طلعت. هادو هما الشريطات. قررنا نعملو هنا 5 ديال الويدان وهنا كذلك 5 ديال الويدان، يعني قسمنا هاد المسافة هادو، درنا ويدان مقابلين معاهم هكا. هذه الرانكيه، هاد الدورة هادي درناها على حسب الحيط داير هنايا. هاد الرانكيه هادي درنا فيها 60 سنتيم على حسب الرخامه ديال الكوزينة. هذا ال joint اللي دويت لكم عليه هو مفيني مريقل. هنا خلينا 48 سنتيم، بقات لنا حره 40 سنتيم حيت درنا 4 ديال سنتيم ديال ال LED من هنايا و4 سنتيم من هنا، بقات لنا حره فيها الخوا هذا بقى فيها 40 سنتيم والبقية سديناها. كان هذا هو العمل ديالنا ديال هذا الاسبوع. الاخوان اللي باقي كيشوف الفيديو حتى لدابا ما تنساوش تدعمونا ب like، واللي كيشوف الفيديو اول مرة ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل ميزات الجرس باش يبقى يوصلك الجديد ديالنا ان شاء الله.